النهاردة هنعمل مع بعض الفطير الشرقي زي ما انتوا شايفين كده، حاجة ما شاء الله زي العسل، من غير لت وعجن، بطريقة سهلة وبسيطة جدا. اهم حاجة ادخلي كده شوفي الفيديو للاخر، ولو اول مرة تشوفي قناتي فضلا وليس امرا اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. نسمي الله. اول حاجة هنا معايا بولة، ومعايا علبة زبادي كبيرة، تمام، ومعايا لفة نص كيلو من الجلاش. النص كيلو من الجلاش هيعمل معانا ما شاء الله كمية كبيرة. بعد كده ننزل على علبة الزبادي بكوباية من اللبن، تمام تمام. بعد كده ننزل عليهم بنص كوباية سمنة على زبدة، تمام. وبعد كده ننزل عليهم بمعلقة من البيكنج باودر، ونضربهم مع بعض كويس جدا بالمضرب السلك كده، واضربيهم مع بعض كويس، تمام. انا هنا قلبت بالمعلقه، بعد كده جبت المضرب السلك وبدات ان انا اضربهم بالشكل ده. الخليط ده احنا هنورق بيه الجلاش، ده بقى اللي هيخلي الجلاش معاكي عامل زي الفطير بالظبط. هنا نزلت عليه بربع معلقه من الفلفل الاسود، ومعلقه صغيره من الملح. بعد كده بقى قلبتهم مع بعض كويس بالشكل ده. بعد كده نجيب الصينيه وندهنها بمعلقه سمنه كبيره. ادهن الصينيه كويس جدا. بعد كده نفرد لفة الجلاش. عدي بقى لفة الجلاش وفيها كام ورقة. انا هنا لفة الجلاش بتاعتي حطيت تحت 17 ورقة جلاش وفوق 17 ورقة. اقسمي لفة الجلاش بالنص، نص تحت ونص فوق، تمام. بعد كده بقى انا هنا خدت زي ما انتوا شايفين كده، انا بحط كل ورقتين وبعد كده بدهن، مش ورقة ورقة، لا، احط كل ورقتين بالشكل ده. بعد كده بقى ندهن ورق الجلاش كده بالخليط اللي احنا عاملينه ده، هيديكي عايزه اقولك نتيجه الفطير بالظبط. كل ما بحط كده ورقتين بدهنهم بالشكل ده، تمام. وزعي الورق كويس، يعني خلي كده ايه الورق يكون متساوي في الصينيه زي ما انتوا شايفين. ادهني كده كويس جدا، واعملي بقى الكمية كلها بنفس الطريقة. انا هنا مسكت كده ورقتين، بدأت ان انا انزل من الجناب ورقة كده زي ما انتوا شايفين على حرف الصينية، عشان نحط الحشو والجبنة ما تسيحش مننا وتنزل في الجلاش من تحت زي ما انتوا شايفين كده بنفس الطريقة. بعد كده حطي الحشوات بتاعتك، اي حشوات بقى انت بتحبيها. انا هنا معايا بسطرمة، نمسك البسطرمة نفردها كده بالشكل ده، تمام. عايزة بقى تحطي لحمة مفرومة، عصاك فراخ، او تقطعي كده الفراخ تعمليها شاورما، تمام، مفيش مشكلة. اي حشو انت بتحبيه حطيه. وزعت البسطرمة بالشكل ده، وممكن تعمليها بالجبنات، بس لو عندك كده ميكس جبنات اعمليها بميكس جبنات، بتكون نتيجة الجبنات حلوة جدا يا بنات. ومعايا هنا ميكس جبنات، انا حطيتها كده على وش البسطرمة بالشكل ده، وزي ما قلتلك ممكن تحشي جبنات بس، تمام. بعد كده معايا طماطمايه متوسطه مخرطاها تخريط رفيع، وقرنين فلفل. عايزه بقى بتحبي الحامي حطي حامي، بتحبي البارد حطي بارد، تمام. انا هنا مقطعه قرنين فلفل، يعني باردين مش حاميين، فيهم بس واحد فيه سنه حرقان بسيطه. وزعت كده الفلفل والطماطم بالشكل ده. بعد كده يا بنات زي ما انتوا شايفين كده الحروف اللي انا سايباها نازله من الصينيه حطيتها على الوش بالشكل ده. وبعد كده نكمل كميه الجلاش على الوش، تمام، زي ما انتوا شايفين.
كل ورقتين بندهنهم كده بالشكل ده. تمام. وزعي كده الجلاش بتاعك كويس. عايزه اقول لكم بقى هتطلع معانا فطيره مورقه وحلوه جدا. هنا بقى انا عملت ايه؟ سبت كده يعني ورقه الجلاش تكون نازله من الحروف، وبعد كده هدخلها في الجلاش بتاعنا من تحت. تمام. هنا بقى على الوش هنعمل ايه؟ معلقه سمنه، وندهن بقى وش الجلاش كويس جدا زي ما انتوا شايفين. على الوش يا بنات احنا بقى هنعمل ايه؟ هنحط جبنه موزاريلا. اي كميه جبنه موزاريلا عايزه تحطيها حطيها. الجبنه دي جبنه دومتي حلوه وبتسيح. عايزه اقول لكم جربت يعني انواع كتيره بصراحه ما كانتش حلوه معايا خالص، بس انا بجيب على طول جبنه دومتي. في الوقت ده اهم حاجه قبل ما تدخلي جلاش فطير اي معجنات لازم تسخني الفرن كويس جدا. احنا هنا بقى حطيت الصينيه تحت خالص. تمام. واول ما لقيت يا بنات قعر الفطيره كده بقى احمر، عملت ايه؟ رفعت الصينيه فوق تحت الشبكه لحد ما ادتنا اللون اللي انتوا شايفينه ده. زي ما انتوا شايفين فطيره دي بقى ولا مش فطيره؟ عايزه اقول لكم طريه ومورقه وحلوه جدا. لو جربتيها ولادك كل يوم هيطلبوها منك. شايفين يا بنات قعر الفطير عامل ازاي؟ تعالوا بقى نقطع مع بعض كده ونشوف الجمال. الجبنة بقى سايحة كده ونايحة ومش قادرة اقول لكم على الحلاوة. قطعنا كده مثلث. عايزة اقول لكم بقى سخنة مولعة. شايفين يا بنات الجمال عدى الكلام. جربوها وان شاء الله تعجبكم وتطلع معاكم احلى من كده بكتير. ربنا يحسن ما بين ايديكم. ايه رأيكم في الجمال؟ شايفين الجمال؟ يلا لو لسه ما عملتليش لايك اعملي لايك واشتركي في القناة وانت مش هتندمي. نشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.